لا ما تصدقوا، هاي ما كانت احتفالات راس السنة، هاي كانت احتفالات العيد الوطني الكندي من قبل كم سنة، اللي هو ب1 جولاي. رايحين نفطر بأول يوم بالسنة عند مطعم اسمه مطعم مها، مطعم مصري. لا علا برد، عن جد برد. مارك انت ابنها لمها صح؟ هي الشيف مها، شايفينها يا شباب الشيف مها؟ وهدول بناتها، هدول اخواتها. well done guys. مها ابدعتي يا مها. يلا كل عام وانتم بخير، باي. احتفالات راس السنة في كندا هاي السنة تقريبا ألغيت لأنه درجة الحرارة انخفضت للحد اللي إنه بالأخبار حكوا إنه درجة الحرارة على المريخ والقطب الجنوبي كانت أدفى من بعض المناطق اللي موجودة في كندا، مثل منطقة وينيبيغ. وصلت بعض المناطق درجة الحرارة فيها لماينس 45، حتى إنه وزارة البيئة الكندية أصدرت تحذير بإنه إنك تمشي لمدة 10 دقائق في هذا الجو راح يصيب حروق في الجلد تبعك وراح يتجمد. فكانت لهذا الحد الدنيا زي الثلج، وقصروا مدة الاحتفال بالمدن الأساسية مثل أوتاوا ومثل تورونتو يعني ل3-4 دقائق فاير ووركس، لأنه الناس ما كانت أصلا قادرة تضلها موجودة بالشوارع. الحرارة بسيارتي وأنا عم بسوق بالساعة تقريبا 8:30-9 بالليل كانت ماينس 13، ولحد ما صارت الفجر 4-5 الصبح كانت الحرارة ماينس 25 في بعض المناطق. يعني إذا مسلسل جيم اوف ثرونز أو صراع العروش حبوا إنهم يصوروا الوايت ووكرز فيهم يجوا على كندا ويصوروا، لأنه إحنا هون كلياتنا وايت ووكرز بهاي الفترة. قد ما انخفضت درجة الحرارة بالأيام الماضية اتجمدت ليك أونتاريو، في ناس صارت تمشي على هاي الليك وفي ناس صارت تتزلج على الليك. اوكي انا عم بمشي على المي باي ذا واي. هون مي. اوكي انا عم بسمع صوت طقطقه فخلينا نمشي من هون. خلينا نرجع لهريبة تلتين المراجل. صار لي 800 يوم بكندا وهذا الاشي الوحيد اللي مش قادر اتعود عليه، البرد. حتى انه الكنديين نفسهم اللي مولودين وعايشين هون لحد اليوم بقول لك احنا ما عم نقدر نتحمل البرد وما عم نقدر نتعود عليه، فبقولوا لي يعني دونت فيل باد لانه احنا كمان مش قادرين نتعود على هذا البرد. طبعا الكل بيجي بيحكي لك كندا ثاني اكبر مساحه في العالم كدوله، ولكن هاي المساحه مش كلها صالحه للسكن، فعشان هيك تقريبا بتلاقي 10% من المناطق الناس عايشين فيها هي على الشريط الحدودي مع الولايات المتحده الامريكيه، يعني في المنطقه الجنوبيه من كندا، لانه المناطق الشماليه ما حدا بيقدر يعيش فيها. في جزيرتين بالكاريبيان اسمهم توركس اند كايكوس. في عام 1917 برايم مينستر الكندي روبرت بوردن قدم اقتراح انه تنضم جزيره التوركس اند كايكوس يكونوا جزء من كندا ويكونوا مقاطعه جديده في كندا، ولكن تم رفض هذه الفكره. وفي عام 1974 أحد أعضاء البرلمان من الحزب الديمقراطي اسمه ماكس سولتمان قدم مرة تانية نفس الفكرة إنه تنضم هاي الجزر وتصير من كندا على أساس إنه تضلها الفلوس الأموال الكندية اللي بتطلع للسياحة على هاي الجزيرة موجودة بكندا وتعتبر جزء من أموال كندا، وبرضه تم رفض هاي الفكرة. في عام 1990 تم التصويت في توركس اند كايكوس، بدهم يشوفوا إذا الشعب موافق إنهم ينضموا لكندا، و90% وافق على هذا الانضمام. ورجعوا عادوا التصويت في عام 2003 و60% وافق على هذا الانضمام. في عام 2003 قدم أحد أعضاء البرلمان من الحزب المحافظ بيتر جولدرينج قدم هذا الاقتراح مرة ثانية إنه يضموها وتصير المحافظة رقم 11 لكندا، ولكن برضه تم رفض الفكرة. وقدم الفكرة مرة ثانية بعام 2014 قبل ما يتقاعد وتم رفض الفكرة من الحزب المحافظ حزبه، ولليوم في نقاش بالبرلمان. آخر نقاش كان بشهر 4 من عام 2016 إنهم يضموها وتصير مقاطعة كندية. وجزر التوركس اند كايكوس باي ذا واي هم يعتبروا من الكومنولث البريطانيين، يعني
يعني يجب ان يؤخذ موافقه ملكيه من الملكه اليزابيث عشان انها تنقل جزء من املاكها وتنقلها وتصير تحت كندا. تخيل انه يصير عندنا هاواي الكنديه، هدول الجزر زي هاواي واجمل كمان. انا بالنسبه لي لو هدول الجزر انضموا وصاروا هم المقاطعه 11 لكندا، انا من بكره بضب كل اغراضي وبروح هناك زي ما هم معظم الكنديين راح يعملوا. راح تنفجر الجزيره، راح يصير فيها اكثر من 32 مليون كندي عايشين عليها على الاقل بفتره الشتاء. بتلاقيني طول نهاري وانا هيك قاعد مصيف ومتمدد على البحر. القناعة كنز لا يفنى يا شباب. شو رأيكم؟ خصوصا العرب الكنديين، بتفضلوا انه هاي الجزر تنضم وتصير جزء من المقاطعات الكندية؟ وان شاء الله انه يتم الموافقة عليه ويصير في عنا هاواي الكندية. ما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبنشوفكم بالحلقة القادمة ان شاء الله. الى اللقاء.